يسعد لي اوقاتكم حبايب قلبي، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. اليوم غدانا راح يكون سمك مشوي على الفحم. شنو يكون غداكم اليوم؟ كتبوا لي بالتعاليق. طبعا انا جهزت الحشوة السمك بطريقة كلش سهلة وبسيطة. يلا خلونا نبلش بطريقة التحضير، راح تشوفون خطوة بخطوة. بصل قطعته ناعم، ومعدنوس قليل اخذت من عنده وقطعته ناعم، وطماطة وثوم. هسه راح اخلطها الخضروات، المعدنوس والبصل والثوم والطماطة، وبعدين نضيف التوابل ومعجون الطماطة. راح اشوف لكم. بابريكا باردة راح اضيف، وراح اضيف فلفل اسود قليل، وراح اضيف قليل كاري، وراح اضيف قليل ملح. هسه راح اخلطها، وبعدين نضيف الصلصة الطماطة. اذا تردون تضيفون عصير الليمون او تمندوزي. هسه راح اضيف قليل، واضيف قليل ربع كوب ماي، رشة قليلة من زيت الزيتون. هسه حشوتنا جاهزة. وهسه وصلنا نهاية الفيديو حبايب قلبي. مثل ما شفتوا طريقة الحشوة كلش سهلة وبسيطة، بنفس الوقت طعمها يجنن. أتمنى تجربونها. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وشاركوا رابط قناتنا مع أصدقائكم وأقربائكم، وإن شاء الله نوصل عدد الأكبر. وحبكم كلش هواي، وألف عافية. باي.